السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بألف خير. من الطواجن اللي هتنور سفرتك في شهر رمضان وكمان هتشرفك قدام ضيوفك من غير لحمة ولا فراخ. هعمله معاكم بالقوانص يا جماعة إلى حد ما اقتصادي جدا. تابعوا معايا الفيديو للآخر. لايك وشير لو عجبكم الفيديو، واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله. بس قبل ما ندخل الفيديو نسمي بالله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاول كده دي المكونات بتاعتي يا جماعه اللي استخدمها في الطبق. كيلو الا ربع من القوانص، غسلتهم كويس جدا بالميه والدقيق والملح والليمون زي ما انتم شايفين كده. ده بيكون شكلها وده حجمها. وكمان معايا البهارات الحلوه بتاعتي: ملح، فلفل اسود، كزبره ناشفه، بهارات لحمه، كمان بابريكا. كمان معايا بصلتين متقطعين ناعم كويس جدا زي ما انتم شايفين، عليهم قرن فلفل اختياري حامي، فصين من الثوم، كيلو الا ربع من لسان العصفور. وقطعت القوانص زي ما انتم شايفين الى قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. في حله على النار هنزل فيها بحوالي 3 معالق كبار من الزيت، وكمان هنزل عليها بكميه لسان العصفور بتاعت اللي معايا يا جماعه، وهبدا اقلب فيهم كويس جدا زي ما انتم شايفين كده. وكمان هضيف عليها ربع معلقه صغيره من الملح. عارفين فايده الملح هنا يا جماعه؟ بيوحد لنا لون الشعريه او لون المكرونه او لون اي حاجه، بيوحد لنا اللون بتاعها. هقلب فيها كويس جدا ومش هحط عليها اي مكونات تانية يا جماعه. هقلب عليهم كويس جدا زي ما انتم شايفين كده لحد ما لون لسان العصفور يتغير ويجينا باللون الجميل اللي انتوا شايفينه دوت. وكل ما بتبقى في السخونيه بتاعتها بتزيد لونها. انا هنقلها في طبق تاني، طبعا هنقلها في طبق تاني علشان ايه؟ ما تاخدش حراره الحله وتغمق معانا اكتر. وهي كده كده بيزيد اللون بتاعها لما برضو بتكون في الطبق. في نفس الحله بتاعتي يا جماعه حطيت فيها مكعب من الزبده زي ما انتوا شايفين كده، وعليهم حطيت كمان معلقتين 3 من الزيت، ونزلت عليهم بالبصلايه المفرومه ناعم كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده، وقلبتهم كويس جدا مع بعض زي ما انتوا شايفين. وكمان نزلت عليها برشه من الملح ورشه من الفلفل. رشه الملح ورشه الفلفل دي يا جماعه هتدينا طعم حلو، طعم حلو ونكهه حلوين للبصلايه. كمان بتساعد لنا في تغيير لون البصلايه بسرعه. وكمان هنزل عليها بفصين من الثوم المهروسين ناعم كويس جدا زي ما انتوا شايفين، وقرن الفلفل الحامي. ده اختياري زي ما قلت لكم يا جماعه، حابين تضيفوا اي مكونات تانية براحتكم جدا. كمان هقلب كويس جدا مع بعض لحد ما مجرد ان ريحه الثوم تطلع واشم ريحه الثوم كده الحلوه بتاعتنا، والنكهات تتجانس مع بعضها زي ما انتم شايفين كده. هضيف على طول القوانص بتاعتنا يا جماعه واقلبهم كويس جدا لحد ما تتشرب كل النكهات الحلوه ديت، واقلبهم كويس جدا. بعد كده على طول هضيف البهارات بتاعتي الحلوه يا جماعه زي ما انتم شايفين كده: بهارات لحمه، ملح وفلفل، كزبره ناشفه، بابريكا. وكمان هقلب كويس جدا لحد ما كل المكونات دي تختلط مع بعضها كويس جدا زي ما انتم شايفين. وبعد كده هضيف عليها من كوبايه لكوبايتين من الميه السخنه علشان تساعد معانا في عمليه التسويه يا جماعه. ما نضيفش اي ميه ساقعه خالص، لازم الميه تكون هنا سخنه علشان ما تفتح لناش مسام القوانص بتاعتنا. ونقلب كويس جدا وبعد كده نغطي عليها ونسيبها تكمل التسويه بتاعتها. وبعد كده كل شويه نفتح ونبص عليها ونزود ميه لو احتاجت. دلوقتي بقى هكشف عليها واوريها لكم زي ما انتم شايفين كده. بتكون اتشربت كل كميه الميه بتاعتها حرفيا، وراح شكلها جميل زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. حرفيا اتشربت كل الميه بتاعتها وكمان استوت. بختبرها هنا بقى دلوقتي، هختبرها بشوكه قدام منكم زي ما انتم شايفين كده. بتكون استوت تماما، دايبه دايبه دوب يا جماعه. شايفين؟ دايبه دوب، الشوكه بتخش فيها بكل سهوله. الصلصه بتاعه الطاجن حطيت في حله على النار كيلو الا ربع من عصير الطماطم من غير اي بهارات تماما يا جماعه. حطيتهم يغلوا كويس جدا على النار زي ما انتم شايفين كده لمده 5 دقايق 10 دقايق تتسبك مع بعض بس غلوتين 2. بعد كده اول ما القوانص بتاعتي استوت تماما نزلت عليها بكميه لسان العصفور زي ما انتم شايفين، وقلبتهم كويس جدا لحد ما كل كميه لسان العصفور اختلطت بالمكونات اللي انتم شايفينها واتشربت من الخلطه الحلوه الجميله دي يا جماعه. نزلت عليها على طول بالصلصه بتاعتي وقلبتهم كويس جدا برضو مع بعض. لو عندك بقى في المرحله ديت نزلت عليهم بالصلصه زي ما انتم شايفين. لو عندك بقى في المرحله ديت شوربه ممكن تحطي، ما عندكيش شوربه ممكن اختياري كوبايه ميه سخنه وهتنزلي عليها بمكعبين من مرق الدجاج وتقلبهم كويس جدا، وتنزلي بيهم برضك على لسان العصفور زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. نزلت بكوبايه الشوربه بتاعتي زي ما انتم شايفين على لسان العصفور وقلبتهم كويس جدا مع بعض لحد ما اختلطت كل المكونات مع بعض. وكمان هزود كميه حلوه من الميه علشان لسان العصفور يستوي معانا وحجمه يتضاعف كده.
نزلت عليها بكميه الميه اللي انتوا شايفينها ديت، وشايفين بقى كميه لسان العصفور زادت وحجمها تضاعف ازاي. كده هي استوت بالنسبه لي يا جماعه، استوت تماما. وكده كده خلاص هي استوت تماما بالنسبه لي، كده شكلها جميل وتحفه. بعد كده زي ما انتوا شايفين جبت الطاجن بتاعي يا جماعه، وحطيت فيه معلقه صغيره من الزبده، ده عشان قعر الطاجن ما يتحرقش مننا وهو في الفرن. نزلت بنص كميه لسان العصفور زي ما انتوا شايفين، وكمان سويته. وبعد كده نزلت على سويته زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده نزلت عليه بكميه يعني حلوه كده مش بطاله من جبنه الموتزاريلا. دي اختياري يا جماعه للي حابب يحط، لكن هي بعد كده كملت نص كمية الطاجن زي ما انتوا شايفين يا جماعة. وبعد كده برضو نزلت على وشه بشوية من الجبنة الموتزاريلا، ودخلته على فرن ساخن مسبقا درجة حرارة 180، يطلع معانا بالجمال اللي انتوا شايفينه دوت يا جماعة. شايفين الجمال؟ لونه تحفة وشكله تحفة. شايفين الجمال؟ طاجن لسان العصفور تحفة، هيشرفك قدام ضيوفك على سفرتك في رمضان. جربيه بالطريقة دي هيعجبك جدا. تعالوا بقى نغرف منه حبة زي ما انتوا شايفين كده. شايفين مفلفل ازاي؟ وكمان كان طعمه بصراحة جميل يا جماعة. جربوه بالطريقة دي هيعجبكم جدا. كنت معاكم صباح السعيدي من مطبخ توكلنا على الله. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش اللايك يا جماعة بيرفع الفيديو. كل سنة وانتم طيبين. أعاد الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.